واحد الحاجة من الصباح وهي كتحرقني في راسي وبغيت نسولك عليها. يلا سقسي. بغيت نعرف كيفاش طيحتي 3 كيلو في سيمانه. انا عييت ما نجري والريجيم وكلشي والو. والسر ساهل مال، الواحد بلا ما يحمق راسو ما حتى شي حاجة، وكلشي عنده هاد الحل في الدار، غير ما بغاش يضعف والسلام. شنو هو؟ ايوا اجي نوريك. OK، بغيتي تعرف السر؟ السر ساهل ماهل صراحة. انا هاد السائل هذا، هاد ال produit هذا هو اللي كناخدو كل نهار هاد السيمانة هادي، هو اللي طيح لي 3 كيلو، 3 كيلو غير في هاد السيمانة هادي. الطريقة ديالو سهلة حتى هي، يعني كتاخد 2 معلقات في الصباح مع كاس ديال الماء بحال هكذا وكتشربو، وجوج معلقات في العشية وكتشربو عاوتاني في نفس الكاس ديال الماء. وهاد السائل هذا اللي كيعملو هو انه كيقلل لك الشهية، ديك الساعة كتبقى تاكل يعني قل من داكشي اللي خاصك تاكلو. ثاني حاجة، حتى البنات ولا الناس اللي عندهم مقاومة الانسولين راه كيقلل لك من مقاومة الانسولين، انك يعني ما كتبقاش تطلب، الجسم ديالك ما كيبقاش يتطلب داك السكريات اللي كتبقى دائما انت بحال ملهوف، خاصك تاكل السكر، خاصك تاكل شي حاجة حلوة وداكشي، راك ما كتبقاش تحس بداك الاحساس هذاك. وملي ما كتبقاش طبيعة الحال تحس بداك الاحساس هذاك، يعني كينزل الوزن ديالك automatiquement. الواحد اللي ما كيبقاش ياكل النهار كله، واخا يعني غير شوية ديال الحاجة تاكلو النهار كله، يعني طبيعة الحال كيتزاد الوزن. ملي كتنقص لك الشهية كتبقى تاكل يعني غير واحد المرات قليله في النهار، وكتاكل غير وجبة صغيرة، بطبيعة الحال غادي ينقص لك الوزن ديالك. واللي عملته انا هو هذا، يعني انا كنشرب هذا السائل هذا، ال produit هذا كل نهار، ونقصات لي 3 كيلو غير في سيمانه واحدة. وهذا السائل هذا موجود في اي دار، هذا خل تفاح، يعني ماشي شي حاجة اللي غادي تضر، وماشي شي حاجة اللي هي يعني كلشي عارفو، فهمتي؟ يعني غتقدر تلقاه في اي دار، ماشي غالي، ماشي حتى شي حاجة، وغادي يطيح الوزن ديال اي وحده باغا طيح الوزن ديالها.